أسرة الأكيد. في منزل أنثى السنجاب دق دق الباب. في منزل أنثى السنجاب دق دق الباب. من بالباب؟ محبوب وبجسمي صوف، شكل به يبدو مألوف، وهنا بالمزرعة أطوف. أهلا بك أهلا يا خروف، أهلا يا أغلى الأحباب. هيا أسمع مأمأتك وسنفتح في الحال الباب. مياو مياو. هذا ليس بصوت خروف، اذهب اذهب يا كذاب. ما دامت ماما بالخارج لن ندخل أبدا أغراب. في منزل أنثى السنجاب دق دق الباب. في منزل أنثى السنجاب دق دق الباب. من بالباب؟ بلطافة جئت أحييكم، أشهى ألبان أعطيكم، بالطاقة دوما تغنيكم. أهلا أهلا يا بقرة، أهلا يا أغلى الأحباب. هيا نسمع صوت خوارك وسنفتح في الحال الباب. هذا ليس بصوت البقرة، اذهب اذهب يا كذاب. ما دامت ماما بالخارج لن ندخل أبدا أغراب. في منزل أنثى السنجاب دق دق الباب. في منزل أنثى السنجاب دق دق الباب. من بالباب؟ كالنمر لكني أليفة، في قفزي حركاتي خفيفة، وأنا مع الإنسان لطيفة. أهلا أهلا يا قصة، أهلا يا أغلى الأحباب. هيا نسمع صوت بوائك وسنفتح في الحال الباب. هذا ليس بصوت القطة، اذهب اذهب يا كذاب. ما دامت ماما بالخارج لن ندخل أبدا أغراب. في منزل أنثى السنجاب دق دق الباب. في منزل أنثى السنجاب دق دق الباب. من بالباب؟ أمشي تتبعني صيفاني، دوما أغمرهم بحناني، في الخم لنا عيش هاني. أهلا أهلا يا دجاجة، أهلا يا أغلى الأحباب. هيا نسمع صوت نقيقك وسنفتح في الحال الباب. مو مو. هذا ليس بصوت دجاجة، اذهب اذهب يا كذاب. ما دامت ماما بالخارج لن ندخل أبدا أغراب. في منزل أنثى السنجاب دق دق الباب. في منزل أنثى السنجاب دق دق الباب. من بالباب؟ أنا قدوتكم في الوفاء، أحرسكم من الأعداء، افتحوا صاحبكم قد جاء. أهلا أهلا يا ثعلب، أهلا أهلا يا كذاب، لن تثبت هذه المرة وستأخذ أقصى العقاب.